السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة أم ربيعة. اليوم إن شاء الله غادي نحضر معكم وصفة سهلة غير بالدنجال وبطاطا بدون لحوم، كتجي بنينة. ما نطولش عليكم، ندوزو المقادير وطريقة التحضير. خديت مقلة، درت لها شوية ديال الزيت، خديت جوج دنجالات صغار قطعتهم طريفات صغار، نديرهم في المقله يتشحروا مزيان، نضيف لهم شوية ديال الملح، نضيف شوية ديال الكمون، نضيف لهم شوية ديال الربيع، غنضيف جوج فصوص ديال الثومه حكيتهم، غادي نحرك مزيان، ما غنضيف لا ما لا والو، غير هذاك الزيت غنبقى نحرك في الدنجال حتى يهبط. غطيت عليه وخليته كيف ما كتشوفوا معايا. الدنجال ديالنا واجد، غادي نخليه على جنب وغادي ندوز باش نحضروا بطاطا. انا خديت بطاطا نقيتها ومسحتها مزيان من الماء، نشفتها باش ما تعجنش. غادي نحركها بالفورشيط كيف ما كتشوفوا معايا. ها هي تقلات، غادي نحيدها، غادي نحطها على جنب حتى تصفى من الزيت. غادي نبقى نستمر حتى نكمل الكمية كاملة ديال البطاطا. من بعد خديت بانيو غادي نخوي فيه هاد البطاطا اللي قليت. من بعد غادي نضيف ليها 3 ديال البيضات، كذلك غادي نضيف شوية ديال الربيع، نضيف شوية ديال الملح، غادي نحرك مزيان بالفورشيط كيف ما كتشوفوا معايا. انا خديت واحد المقله ما كتلصقش، دهنتها بشوية ديال الزيت، غادي نخوي فيها النص ديال هاد البطاطا والبيض، غادي نحاول نقادها مزيان بهذا الشكل، نسرحها في المقله مزيان. من بعد غادي نضيف ليها هذاك الدنجال اللي حضرت معكم من قبل. انا فايت مني حضرت معكم وحده درت فيها الطون ودرت فيها الفرماج، هذه خليتها غير هكا، ما درت لا طون لا فرماج. غادي نحاول نقاد هاد الدنجال من الفوق مزيان كيف ما كتشوفوا معايا. من بعد غادي نضيف النص الثاني ديال البطاطا والبيض، غنديرهم من الفوق، غادي نحاول نقادو من الفوق. صراحة بالزربه كتوجد، كتجي زوينة. بالنسبة للوليدات اللي ما كياكلوش الدنجال غادي ياكلوها بهذه الطريقة. انا شعلت عليها البوطه، تحمرت لي من التحت، غادي نحاول نشوفها من الجناب كيف ما كتشوفوا معايا بسهولة كتهز. غادي ناخذ واحد الطبسيل، غادي نقلبها وغادي نرجعها تحمر من الجهة الاخرى. ضروري تكون عندنا المقله ما كتلصقش. وغادي نرجعها طيب. من بعد نتلاقى معكم في الشكل النهائي. كيف ما كتشوفوا معايا هي واجدة. خديت الطبسيل فرشت ليه الربيع، ما فيهاش تماره بزاف، بالزربه كتوجد. غادي ناخذ موس، غادي نقطع معكم طرف باش تشوفوا كتجي بنينه، كيبغيوها الوليدات بزاف مع البيض، كتجي مزيانه. بالصحة والراحة. الى عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس والضغط على جيم.